علاش الدولة حرمتني من ال AMO وحرمتني من AMO تضامن، AMO الصحة و AMO تضامن، وحرمتني كذلك من 2023 وهما حارميني دعم الارامل. قالوا لي وراكي تعبئي 10 دراهم 20 درهم في النهار. قلت لهم بالسيف عليا نعبئ 20 درهم 10 دراهم باش نتواصل مع الناس اللي كيساعدوني وكيعاونوني بالسيف عليا. يعني التليفون، الناس اللي غيتعاونوا معاك مثلا واللي غيتساعدوا معاك على اساس انك خصك تعبئي واش تعيطي لهم وترغبيهم، حتى هذيك ما خاصكش ديريها باش تستافدي من ال AMO. هي هذه. هذا message موصول الصراحة. ما فهمتش يعني كيفاش هاد الناس هادو، كيفاش حنا غادي، كيفاش هاد المراة هادي غتعيش هاد الوليدات هذا، وكيفاش انها ما تعبأش باش تعيط الناس باش يعاونوها، كيفاش هاد الوليدات هاد البنيتات هادو اللي عندهم les couches، عندهم ماكلتهم، هي ارملة خاصها تبقى مقابلهم، هي هما اللي عندها الكرا، عندها الماء والضوء، هادو هما الظروف اللي عندك، وتا واحد ما كيقدرك. حتى واحد ما قدرني.